بسم الله ولا إله إلا الله، وصلاة وسلاما عليك يا خيرة خلق الله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يسعد صباحكم ويسعد جميع اوقاتكم ان شاء الله تكونوا بخير. العواف عليكم يا حبايب قلبي، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني كتير كتير من الفيديو الاخير. والله بقالي 6 ايام ما نزلتش فيديو لان مشغولة جدا. بس مبدئيا ما تنسوناش من لايك والشير، لايك فضلا وليس امرا، لايك مجدعة منكم. يلا بينا نبدأ الفيديو. بعد ما بدأنا كده شربنا كوباية لبن بالكاكاو، حاجة كده عال العال. أنا بحب الأكلات الصحية. الأكلات الصحية المشروبات الصحية. دخلت عشان أعمل بقى الزيتون. حطيت الزيتون ولازم أشقه، وبعدين حطيت معاه الليمون وشقيته. دول 8 كيلو زيتون. حطيت عليهم قد ايه؟ انا بفتكر بس حطيت عليهم قد ايه. حطيت عليهم 4 كيلو ليمون، ومعاهم 2 كيلو شطة. حطيت شطة خضراء وشطة حمراء. وبعدين قلبتهم مع بعضيهم. مهم جدا يا جماعة الخير انك انتي تشقي الزيتون. ده زيتون انا بخلله بصراحة من السنة للسنة. وبعدين جبت المية وحطيت عليها نص، يعني الكمية دي حطيت عليها كيس كامل من الملح. وبعدين تحطي على الوش زيت، اهم حاجة. دول انا مخللاهم بصراحة من امبارح، لان الكميه كلها بصراحه ما قدرتش اعملها في يوم واحد. كانت ولازم اشق الزيتون ولازم اشق الليمون. طب يا ام اسامه، ما انت مولعه وبور الجاز ليه؟ عايزه تحطي ميه سخنه على الزيتون؟ اوعي تعملي العمله دي، لانها خسرتني كميه زيتون السنه اللي فاتت. الله اكبر، كله بعد يومين 3 عفن. لكن هعمل بقى كوبايه شاي معاكم. واذا وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسانيش من اللايك والشير. لايك مجدع منكم، لايك فضلا وليس امرا. اتفضلوا يا حبايب قلبي، الشاي معايا. لازم بقى قلت لكم لازم ان انا طالما هخلله من السنه للسنه، انا مش هفتح عليه الا اول يوم رمضان انا عشته وكان ليه عمر وكنا من اهل الخير. هتاكلي زيتون كده حاجه عال العال وتحفه. انا شويه حطيت عليهم شطه خضراء وشويه حطيت عليهم شطه حمراء. وعشان تحتفظي بالزيتون لازم تحطي على الوش زيت. الزيت هيحفظه. ما تحطيش خل، الخل هيهريه بعدها باسبوع، مش هيقعد معاكي. هتاكلي زيتون بامانه هتدعيلي عليه. يعني انا واحده لوحدي يا جماعه الخير. بعمل الكميه دي، يعني والله مش عايزه اقول لكم انها بتفيض مني. يعني 8 كيلو زيتون. السنه اللي فاتت انا اشتريت، لا السنه اللي فاتت بصراحه ما اشتريتش، لان بصراحه كان غالي جدا. كان سعره عدى 80 جنيه. كان غالي جدا، فكنت بشتري بقى لما عاوز زيتون بشتري من الجهاز الخاص. بس بصراحه قررت السنه دي ان انا اخلله، لان بيفرق في الطعم جدا جدا. الزيتون اهوت انا جايبه الكيلو بصراحه ب65 جنيه. سعره السنه دي حلو. واذا وصلتي معايا لحد هنا ما تنسانيش من اللايك والشير. لايك فضلا وليس امرا. اشوفكم في فيديو جديد. اتفضل الشاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.